بابا مش هلا. الو، ايه hi boss، صار معي شغله ماني قادرة. هيدي مش أول مرة ما بتجي فيها على الشغل. بس عم ضرب. أنت مثل بنتي، بس ما رح يمشي الحال. ماما لازم تتركي الشغل. ايه حياتي، تركوني الشغل. أكيد عملتي شي مصيبة. ليش دايما أنا بدي أكون عاملة شي؟ أنت دايما هيك. طالما أنا دايما هيك خليكي عند أهلك.